تستعملها في اي حاجة اخرى. Cluster، احنا نقولوا cluster خاطر نخدموا كيما نقولوا الناس الكل مع بعضنا، فهمت؟ لكن ما c'est pas nécessaire يكون عندنا agrément ولا coopération. اي، réseau. لكن شبكة تنجم تقول به، لكن ما نقولوش مجمع، لكن الترجمة الحرفية هي مركز التكنولوجيا مارينوفا. نقول لكم بعد علاش اسمه مركز التكنولوجيا، لكن تحب نفسركم. بالنسبة لمركز تكنولوجيا مارينوفا، هو معناتها كيفاش نقولوا les actionnaires؟ مشتركين فيه. مساهمين فيه. مساهمين فيه الشركات اللي هي نقولوا les larges entreprises. الشركات الكبرى. الشركات الكبرى في ال région، مع الدعم، معناتها الدعم تاع ال gouvernement، معناتها الدعم تاع الدولة الفنلنديه، الحكومة الفنلنديه، et surtout الدعم اللي هو régional، كما نقولوا احنا البلديه، نجم تقول. Collectivité locale. اي، البلدية هي اللي كما نقولوا نص من التمويل مشاركة فيه البلدية bien sûr، لكن البلدية من تجيب هي المال نتاعها؟ فما ال taxe locale، ولكن زاد من ال taxe اللي تعطيه لها الدوله، خاطر الدولة كي تفرق الميزانية تعطي للبلديه. ولكن النص الثاني هما les entreprises الكبار. والهدف نتاع مركز التكنولوجيا علاش معناتها تعمل؟ هو عمره 20 سنة مركز التكنولوجيا. الهدف نتاعو هو العلاقه، هو بناء علاقة ما بين les industries وما بين الجامعه. هذه la base، على خاطر كيما معناتها انتم شفتوا غاديكا، الجامعة تمن اللي من غير industrie ما عندها باش تخرج les étudiants، وال industrie تمن اللي من غير des jeunes متخرجين من الجامعة عندهم des innovations، عندهم des idées، عندهم ال motivation، الاقتصاد عمره ما يرقى وعمره ما يوصل. Donc هذه الفكرة الاساسيه. Donc فما département في ميرينوفا هو اللي لاهي بال innovation، donc لاهي tout ce qui est تنسيق ما بين الجامعه، les laboratoires، وما بين les industries. Bien sûr هي حتى في ال laboratoire فما كل secteur مقسم لعدة، معناتها حسب ال secteur. فما زاد ال centre، فما département d'expertise، معناتها يعاونوا كل ما هو شركة تحب تاخذ تطور نفسها في ال export. Donc ال département هذا يحاول كيفاش يعاونهم. كيما مثلا نجمو نعطيو exemple مع سي كمال الحلواني، فما شركة اللي عجبها برشا سي كمال الحلواني، اللي حطيتكم مع بعضكم، اللي هي انتي على تالكا، اللي انت شفتوا، اللي هو في ال biomasse. ال biomasse هي secteur énergie renouvelable. Donc يحب يقنع ويدخل l'énergie renouvelable هي ال biomasse، كيما هي معناتها شنو مثلا نقولوا اللي احنا هذايا انتي على تالكا في فازا، ال business نتاعو هي ال biomasse. ال biomasse هي حرقان كل ما هو déchets. Bon، في فنلندا déchets de bois. سي كمال الحلواني عنده قداش من عام معناتها؟ نعم. المرجين. عن مرجين. اي، سي كمال الحلواني عنده فكرة نتاع المرجين، استغلال المرجين، لكن زاد باش تستغلها يلزمك la technologie نتاع ال biomasse boilers. وهو عنده ال biomasse boilers، لكن ماهيش bien sûr adaptée على النوعية هذه. Donc باش يعملوا coopération مع بعضهم، باش يحاولوا يطوروا شنو هو الفواضل اللي عندنا في تونس اللي يمشي مع ال boilers اللي موجود في فنلندا. لكن كي تجي انت باش تطور، حتى وانت société وعندك فلوس ودخل، فماش علاش اذا كان فماش علاش اللي تحط فلوسك 100% وبعد تخسر، فهمت؟ الدولة تحاول تعاونك le maximum باش ما تخسرش. Donc يشوفوا هو est-ce que large entreprise ولا moyenne entreprise ولا small entreprise، شنو هي petite مؤسسات صغيره. وقتها قبل كل شيء ميرينوفا يجي l'intervention تاعها تجي في دراسة المشروع. Est-ce que به، لنفترض اخويا انت خرجت ال biomasse boilers ويمشي على ال déchets هذاك، عندك marché ولا ما عندكش؟ Donc احنا ناخذوا الدراسة الاقتصادية باش نحاولوا نعاونوهم في اقناع الدولة باش تصرف على المشروع هذاك، فهمت؟ Donc وقت اللي تجي الدولة تصرف عليه، كيما نقولوا كيما هي مثلا نقولوا عليه اذا كان هي petite entreprise معناتها ما عندهاش برشا مداخيل، ينجم l'intervention تاع الدولة يوصل 70%. اذا كان large entreprise، معناتها هي مؤسسة كبيره، maximum 40%. فهمت؟ لكن ديما ça dépend من ال projet و ça dépend من التكلفة نتاع ال projet، وما تعاونكش في كل شيء، خاطر زاد تحدك. فما برشا ناس كي تلوج مثلا على الدعم من الوزارة تمشي تحوس به، معناتها تقول له انا راني عندي فكرة هذه وانت شو مش عارف. الدولة تعاونك كان في المصاريف نتاع البحث العلمي، تعاونكش المصاريف ال voyage ولا مش يمشي يقابل سي كمال الحلواني، يقول كان نعرف علاش باش يمشي يعمل سي كمال الحلواني، ما نصرفش انا على ال voyage نتاعو. ال voyage تاعك تصرف عليه وحدك، انا باش نصرف لك على tout ce qui est اليات اللي تعاونك باش انت تعمل l'adaptation تاع ال boiler نتاعك لل déchets اللي انت خويا تحب عليه، تحب تخدم عليه به في ال futur. Donc هذايا département الاخر، les Finlandais، نعرفش كيما كان عندكم فكره، هي احسن دولة في التعليم في العالم. فيها عدد مهول كبير من الناس اللي قارين، donc من اللي نخدم غاديكا مش هما ناقصين ناس قارين، معناتها هما اكثر دولة فيها نسبه تعليم. وشوفوا انتم. مش برشا. هما 5 ملايين، ماهوش برشا، ماهوش برشا. فمشكلتهم عندهم مشكلة اساسيه، ان هما عندهم تكنيك قوية برشا في العالم. انتم تعرفوا فنلندا بلاد النوكيا، الناس اللي développات النوكيا، بلاد ال Angry Bird. توا زاد كان فما برشا ناس نتصور مغرومين بال Angry Bird. لكن زاد بلاد فارتسيلا، وساعات شيء يؤسف انه برشا الناس ما تعرفش شكون فارتسيلا. بلاد اللي فيها اكبر factory نتاع ABB، معناتها ABB هي شركة عالمية معروفه، والى يومنا هذا بالرغم من les salaires في فنلندا من اقوى les salaires في العالم، ما خرجتش من فنلندا، خاطر كنت تلوج على الرخص باش تمشي للصين ولا لتونس، ماهيش تلوج على خدامه، تلوج على دماغات، والدماغات ما تلقاهم كان في فنلندا. مثلا ال engineering part موجودة كان في فنلندا. لكن مشكلتهم les Finlandais ال engineering قويين برشا في ال engineering، لكن ماهوش قويين برشا في ال sales، التسويق. Donc ما نعرفش incompétente ولا مزهره، ما نعرفش. المهم خديت département تاع التسويق، وال département تاعي يدخل فيه برشا حاجات، تدخل فيه معناتها four segments، اربع ابعاد نجم تقول، اللي هما البعد انه العلاقات مع les gouvernements، باش نحاولوا نسهلوا للشركات نتاعنا وقت اللي يخرجوا للخارج، نحاولوا نلقاو des coopérations internationales، خاطر كي ديما عندك علاقات باهيه مع الدول في الخارج ومع surtout business clusters، العلاقات والتعاونات هذوك بطريقة او باخرى باش يعاونوا ال société في ال mission تاعها برا في البلاد هذيك. عندنا العلاقات الخارجية مع des partenaires potentiels، كيما ال cas نتاع سي كمال، نحطوا واحد potentiel، ce sont معناتها des partenaires complémentaires، معناتها يكملوا بعضهم. وفما l'intervention اللي تنجم تكون تبع ال département تاعنا، اللي هي directe، معناتها ال client direct توصل. ونسيت الرابعة تو كنت باش نقولها، واللي هي نتصور، bon نحاول نرجع لكم. ليه l'intervention الرابعة اش حطيت؟ Gouvernement، اي B2B، gouvernemental، customers. سامحني يعني.